الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقي إلا بالله، وما توكلي ولا اعتمادي إلا على الله. الحمد لله على آلائه حمد امرئ أخلص في أدائه. أحمده والحمد من نعمائه أن خصنا بخير أنبيائه محمد سيد كل عبد. أشهد أن الله فرد يعبد، وأن خير خلقه محمد، رسوله المتمم المجدد، وكل من صدقه مخلد بغير شك في جنان الخلد. صلى عليه ربه وسلم، وآله ومن إليه منتمى، وصحبه الهداة أنجم السما، وتابعيهم وجميع العلماء، وكل هاد في الورى ومهدي. أما بعد، فيا عباد الله المؤمنين، اتقوا من قال في محكم كتابه الكريم: ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها، وظلالهم بالغدو والآصال. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير؟ أم هل تستوي الظلمات والنور؟ أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم؟ قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها، فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله، كذلك يضرب الله الحق والباطل. فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض، كذلك يضرب الله الأمثال. مع الحلقة 91 بعد 200 من تفسير كتاب الله عز وجل، ومع آيات سورة الرعد، نتابع الحديث الذي لا يزال موصولا مع كتاب الله سبحانه. نأتمر بأمره وننتهي بنهيه، ونحل حلاله ونحرم حرامه، ونقف عند حدوده ونتخلق بأخلاقه كي نسعد في الدنيا ونفوز في الدار الآخرة. وتذكرون في الأسبوع الماضي
الآيات التي عشنا معها من هذه السورة الكريمة من القرآن الكريم، والتي بين فيها ربنا سبحانه وتعالى أن له ملائكة معقبات تتعاقب في حماية الخلق، وأنه سبحانه وتعالى لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وأنه سبحانه وتعالى يري عباده من مظاهر قدرته ما يجعلهم يخضعون لسلطانه، وأن الإنسان إذا دعا غير الله فدعاؤه مصيره الضلال. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له، وما لهم من دونه من وال. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. وتأتي الآيات بعد ذلك لتبين لنا أن كل من في السماوات والأرض خاضع لسلطان الله عز وجل، طائعا أو مكرها. فمن لم يخضع لسلطان الله عز وجل طواعية سيخضع كرها رغما عنه، وهذا ما أشار إليه ربنا سبحانه وتعالى لما قال ولله يسجد يخضع من في السماوات والأرض طوعا وكرها. ليس فقط من في السماوات والأرض بل حتى ظلالهم، حتى الظل خاضع لله عز وجل، حتى كل شيء سواء كان من المخلوقات الحية أو من الجمادات أو من البهائم أو من الطيور، سم ما شئت، فالكل خاضع لسلطان الله عز وجل، يعيش في هذا الكون بأمره ومشيئته. وظلالهم بالغدو في الصباح والآصال في المساء. ثم يأتي بعد ذلك حوار نتعلمه من القرآن الكريم مع المخالفين. يتوجه الخطاب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم: قل لهؤلاء المعارضين، لهؤلاء البعيدين عن الله عز وجل المنكرين لوجوده، قل من رب السماوات والأرض؟ فأتاك بالجواب مباشرة لأن الأمر لا يحتمل التردد. قل الله. ثم قال له: قل لهؤلاء المخالفين أفاتخذتم من دونه أولياء لا يخلقون شيئا
هؤلاء الذين رجعتم إليهم واعتمدتم عليهم، هؤلاء هل يستطيعون أن يخلقوا شيئا؟ إطلاقا. اقرأ معي قول الله عز وجل في أواخر سورة الحج: يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. لو جمع هؤلاء كل قدراتهم وإمكانياتهم وعلومهم واكتشافاتهم لخلق ذبابة، لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. فإذا كان هذا الإنسان لا يستطيع أن يفعل شيئا دون مشيئة الله عز وجل ودون رعايته، فكيف يعرض عنه؟ قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يخلقون شيئا. هؤلاء لم يستطيعوا أن يفعلوا شيئا إطلاقا، ولذلك هم عاجزون وأتباعهم أعجز منهم. ربنا سبحانه وتعالى قد بين في الآية التالية أنه سبحانه وتعالى أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها، ينزل المطر بغزارة فتسيل الوديان ماء، يعلو هذا الماء زبد، والزبد هو تلك الرغوة التي تطفو على سطح الماء. وهذا مثل ضربه الله عز وجل لمن آمن ولمن كفر. ومثل آخر هو ذاك المعدن من الذهب أو الفضة عندما يصهر في النار من أجل أن يصنع منه حلي أو أدوات يستعملها الإنسان، نتيجة الانصهار يطفو فوق هذا المعدن المنصهر زبد، رغوة، لكنها في الواقع لا قيمة لها. فمن خلال هذين المثلين بين سبحانه وتعالى أن الحق مثله كمثل الماء الصافي ينتفع منه الناس في السقاية والزراعة، ومثله كمثل المعدن الصافي ينتفع منه الناس في حليهم وفي صناعاتهم. بينما الكفر مثله كمثل الزبد يطفو ويظهر بقوة، ولكنه في الواقع لا قيمة له. قال تعالى: فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض يبقى ثابتا. كذلك يضرب الله الأمثال. لذلك عندما يبين لنا ربنا سبحانه وتعالى أنه المتفرد في هذا الكون وحده، إنما من أجل أن يخضع عباده لسلطانه. أم لهم شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا
ومما يوقدون عليه في النار من المعادن، ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية زينة أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل. ثم ختم الآيات فقال: فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. هذا هو المعنى الإجمالي لهذه الآيات. ماذا نستفيد؟ ما الدرس؟ أولاً، إذا لم يتحقق الإنسان بعبوديته لله عز وجل طواعية فسيأتي عليه يوم تتحقق فيه العبودية قهراً، وهذا اليوم هو اليوم الذي يلقى فيه ربه. فعندما يأتي ملك الموت لا يستأذن أحداً. المؤمن يلقى ملك الموت في أبهى صورة وأجمل مظهر، فيحب لقاء الله، فيحب الله لقاءه. بينما غير المؤمن يلقاه في صورة مخيفة، فيكره لقاء الله، فيكره الله لقاءه. فإذا كنت شئت أم أبيت خلقا من خلق الله، تعيش في ملك الله، تتربى على نعم الله، تحيا بفضل الله، فكن عبدا لله. ومرتبة العبودية لله هي أعلى الرتب. والله لما امتدح رسوله وبين فضله عليه قال: سبحان الذي أسرى بعبده، ولم يقل بنبيه. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب، ولم يقل على رسوله. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. لذلك رحم الله من قال: ومما زادني شرفا وعزا وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد لي نبيا. ما أروع أن تكون عبدا لله، نبيك محمد رسول الله، كتابك القرآن الكريم. تلقى رسول الله على الحوض يوم القيامة يأخذ بيدك لتدخل الجنة بمعيته. ثانياً، السجود هو حالة يكون فيها العبد أقرب ما يكون إلى ربه. ففي الحديث: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثر الدعاء. والسجود إنما هو إعلان عملي لخضوع العبد بين يدي ربه عندما يضع جبهته على الأرض، لا لأحد بل لله وحده. لا لأحد بل لله وحده. وإذا أردت أن تكون يوم القيامة بمعية رسول الله صلى الله عليه وسلم فأكثر من السجود، أكثر من التحقق بالعبودية لله سبحانه. ألم يقل ذاك الرجل للنبي عليه الصلاة والسلام لما قال له النبي عليه الصلاة والسلام: سلني حاجتك، قال: أسألك مرافقتك في الجنة. قال: أعني على نفسك بكثرة السجود. فإذا تحققت بهذا الوصف فأنت يوم القيامة
في مأمن من عذاب الله تبارك وتعالى. ثالثا، لا يمكن لأحد أن ينفعك إذا أراد الله عز وجل أن يمنع هذا النفع عنك، ولا يمكن لأحد أن يضرك إذا لم يرد الله عز وجل لك ذلك. قال تعالى: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فهو على كل شيء وكيل. وإذا كان النفع والضر بيد الله عز وجل فلم لا تكون معه؟ لم تعرض عنه؟ لم تخالف أمره؟ لم تتكاسل عن طاعته؟ لم تقصر في عبادته؟ لماذا أصبح أمر ديننا على الهامش في حياتنا؟ لما أهان علينا ديننا إلى حد لم نعد نهتم به كما نهتم بدنيانا؟ ألا ترى هذا واضحا في حياة كثير من المسلمين اليوم؟ عبادته ودينه وشعائر دينه آخر ما يفكر فيه، مع أن تعظيم شعائر الله عز وجل من تقوى القلوب. قال تعالى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. فإذا لم تر تعظيما لشعائر الله في حياة إنسان فاعلم أن تقواه بحاجة إلى إعادة نظر، بحاجة إلى إعادة نظر. أيها الأحبة، نحن نعيش في ملك الله، تحت سلطان الله، نتربى على نعم الله، نحيا بفضل الله. لا يمكن بحال من الأحوال أن نتخلى عن باب الله، وإذا تخلينا نكون قد حكمنا على أنفسنا بالضياع. ألا ترى كثيرا من الناس اليوم يعيش ضائعا شاردا، لا يدري ماذا يفعل، لا يدري كيف يكتسب دنياه، فضلا عن أنه لا يعلم كيف يكتسب أخراه. أمر خطير وصل إليه المسلمون، فعاشوه حياة فيها طعام وشراب ودنيا، ونسوا أن لهم ربا ينبغي أن يصفوا أقدامهم في محراب العبودية له من أجل أن يكرمهم. نسوا أن يصفوا أقدامهم في محراب العبودية له من أجل أن يكرمهم. لا يمكن أن يأتيك إكرام من الله وأنت معرض عن بابه، لا يمكن. وإذا أتاك فاعلم أنه استدراج، والاستدراج عاقبته خسران وهلاك. قال تعالى: سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. فالله تعالى يمهل ولا يهمل، يمهل ولا يهمل. لا تغتر أن الله عز وجل لم يعاجلك بعقوبة أبدا، لكنه سبحانه وتعالى حليم على عباده. عل العباد يعودون إليه في ساعة يذكرون فيها أنفسهم فيرجعون إلى ربهم تائبين خاضعين. لذلك تذكر دائما: قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. هو الواحد القهار.
تذكر هذا ولا تنساه. وأخيرا، الحياة في هذه الدنيا يتصارع فيها الحق مع الباطل، فقد يظهر الباطل أحيانا ويضعف الحق، فإن ظهر الباطل وضعف الحق فاعلم أن أتباع الحق لم يتمسكوا بالحق كما أمرهم ربهم سبحانه وتعالى. هذا ميزان، عندما يظهر الباطل ويضعف الحق فاعلم أن أتباع الحق لم يعرفوا الحق الذي أكرمهم به الله سبحانه. السلف الصالح رضي الله تعالى عنهم لما عرفوا الحق الذي أتاهم به رسول الله صلى الله عليه وسلم ملكوا الدنيا وسادوا العالم، ملكوا الدنيا وسادوا العالم. ولما ضعف الحق بين أهله وتخلى عنه أهله آلت أحوال المسلمين إلى ما ترون وتسمعون. كل يريد أن ينال من العالم الإسلامي شيئا بطريقة من الطرق، بزرع الفتن، بنهب الثروات، بإيقاع المشاكل والاقتتال بين أفراد الأمة الواحدة، ليبقى المسلمون ضعافا تسهل السيطرة عليهم ويسهل نهب خيراتهم ومقدراتهم، ويبقى عدوهم ظاهرا عليهم. أضف إلى ذلك أن المسلمين لم يعيشوا هذه الحالة من الضعف فقط، بل إنك لترى بين المسلمين اليوم، لترى بين المسلمين اليوم من يدعو إلى قراءة معاصرة للقرآن الكريم، إلى قراءة تتناسب مع العصر وفق الأهواء والشهوات، وهناك من يدعو للتشكيك في السنة المطهرة، هذا يشكك في صحيح البخاري وذاك في صحيح مسلم وآخر في كتب السنن، ورابع يقول وما أدرانا أن السنة حفظت كما حفظ القرآن، تعالوا إلى القرآن فقط، وهي القرآن وحده تستطيع أن تفهم منه كل شيء بعيدا عن السنة. وترى من البسطاء من المسلمين من يصدق ذلك ويسير وراء كل ناعق. ما كان الإسلام في يوم من الأيام إلا قائما على أساسين اثنين قال عنهما رسول الله صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن اعتصمتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. وكما هيأ الله للقرآن رجالا حفظوه، هيأ الله للسنة رجالا حفظوها ودونوها وضبطوا أسانيدها، نقرأها ونسمعها كما سمعها صحب النبي من النبي. ولكن اطمئنوا، فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. سيبقى الإسلام كما أنزله الله من خلال القرآن الكريم والسنة المطهرة، ولن يستطيع أحد مهما حاول عبثا أن ينال من القرآن ونصوصه ومن السنة وأحاديثها أن يغير شيئا من هذا الدين الذي تكفل الله عز وجل بحفظه. الإسلام إسلام، ليس هناك إسلام أصولي ولا إسلام وصولي،
ولا إسلام متطرف ولا إسلام علماني، بل هناك إسلام واحد أنزله الله على رسول الله صلى الله عليه وسلم، نقرأه في كتاب الله وفي صحيح سنة رسول الله. وما عدا ذلك فكل دعوة مخالفة مردودة على صاحبها كائنا من كان. الإسلام دين الله الذي رضيه لعباده ليسعدهم وليحقق لهم ما تصبو إليه نفوسهم من طمأنينة ورخاء، ولكن بشرط أن يكونوا مع الله صادقين. قال تعالى: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. لكن ما هو الشرط؟ قال: يعبدونني لا يشركون بي شيئا. يعبدونني لا يشركون بي شيئا. فكن مع الله صادقا ولا تلتفت إلى أحد. كن مع كتاب الله وتعلم تفسيره ممن تثق بعلمه وفضله، وكن مع حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم واحفظه عمن تثق بعلمه وفضله. واعلم أن الباطل مهما علا لا بد يوما أن يزول، فأما الزبد فيذهب جفاء، هذا كلام الله، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض هو الذي يبقى. كذلك يضرب الله الأمثال. نسأل الله أن يجعلنا أهلا لحمل هذا الدين وفهم أحكامه والدفاع عنه وبيان أصوله، لنعلم الناس أن شرع الله أتى لإسعاد البشرية لا لشقائها. نسأل الله أن يوفقنا. أقول قولي هذا وأستغفر الله. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله رحمة للعالمين أرسله. عباد الله، اتقوا من أمركم بأمر زادكم به تشريفا وتكريما، حيث قال سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن السادة الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن بقية الصحابة والقرابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعزنا ولا تذلنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أرضنا وارض عنا رضاء لا سخط بعده يا رب العالمين. اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا محفوظا بحفظك ورعايتك وسائر بلاد المسلمين. تولنا يا ربنا بعنايتك ورعايتك وحفظك وأمانك ولطفك يا أكرم الأكرمين. عافنا واعف عنا، وإلى غيرك لا تكلنا، ومن شر خلقك سلمنا، وعلى طاعتك وذكرك أعنا يا رب العالمين. اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا ولكل المسلمين أجمعين. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون.